مبروك لكل الاهلاويه، الاهلي كسب اخيرا اخيرا. كل جماهير الاهلي كانت مستنيه الفوز ده. ليه تقول اخيرا اخيرا؟ ان النادي الاهلي، هل الاهلي مستني يكسب سموحه، او الاهلي فرحان عشان يكسب سموحه؟ لا لا لا، الاهلي اخيرا كسب عشان هو محتاج الفتره دي، محتاج الفوز ده، محتاج الفوز ده عشان يقدر يكمل في بقيه المباريات، الاربع مباريات اللي باقيه للاهلي. هو عايز الفوز ده عشان يقدر يدي لنفسه يتنفس الصعداء، واللعيبه تقدر تطلع من الضغط النفسي اللي هي فيه. اخيرا، لان الاهلي مستني الفوز ده عشان يقدر يكسب ويفوز المباريات اللي جايه. المكسب ده هيبقى مكسب، مش مكسب بس 3 نقط، هو مكسب معنوي قبل ما يبقى مكسب 3 نقط. مبروك لجماهير النادي الاهلي، مبروك لكل لعيبه النادي الاهلي. مكسب كان صعب جدا قدام منافس قوي جدا ان هو سموحه، لان كل الانديه الموجوده، ال6 او ال7 انديه الموجوده على منافسه على الدوري هم انديه قويه، اذا كان مصري او سموحه او انبي او بيراميدز او سيراميكا او الزمالك او الاهلي طبعا. وده كانت مباراة قوية جدا جدا. ان النهارده برضو شفنا مباراة قوية جدا، كان المصري وبيراميدز. بيراميدز اتعثر قدام المصري 1-1. مباراة كانت مثيرة جدا جدا، ضرب جزاء المصري، ضرب جزاء لبيراميدز، كوره والتعادل، طرد هنا وطرد هنا. مباراه كانت قويه جدا جدا. ايجيبشن ليج يا جماعه، ايجيبشن الدوري المصري، الدوري قوي جدا جدا السنه دي. الاهلي بيفوز بصعوبه على سموحه، بيراميدز يتعادل، ولكن الفرقه الوحيده اللي حتى الان ماشيه كويس جدا هي الزمالك. ومباراة قوية جدا جدا. منافسة المصري، منافسة سيراميكا على المركز الرابع، منافسة الأهلي والزمالك وبيراميدز على الدوري. فعلا دوري رائع. كان معكم يوسف، قناة كلام في الكورة. قبل أي حاجة، مبروك لجماهير النادي الأهلي. قبل ما ننهي الفيديو، مبروك جماهير الأهلي، مبروك لجماهير الأهلي الفوز والروح المعنوية. والجماهير هي اللي كسبت النادي الأهلي النهاردة. فاش كل جماهير الأهلي تقول توقعاتها، هل هتقدر تاخد الدوري ولا لأ؟ نقول لجماهير الزملكاويه تقول هتقدر تاخد الدوري ولا لا. وتعليق في معاكم في قناه كلام في الكوره، اللايك والاشتراك. كل الاهلاوي يقول عاش الاهلي.